بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن تبعه هداه. معشر الإخوة الكرام الأعزاء، سواء منكم الحاضرين معنا مباشرة أو المتابعين لنا عن بعد، والذين نرجو أن يلتحق بنا بعضهم على الأقل. أول ما نبدأ به بطبيعة الحال كما جرت بذلك العادة والعبادة، أن نحمد الله سبحانه وتعالى ونثني عليه، لأن فضل الله على كل واحد منا فضل عظيم، وكان فضل الله عليك عظيما، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يدوم لنا بفضله. اسمحوا لي معشر الإخوة الكرام، يعني كان يزدحم في ذهني عدد من النقط التي أردت أن أفتتح بها مجلسنا اليوم، الذي نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون مباركا. بعضها متعلق بالحزب الذي يعيش مراحل يعني أساسية من حياته إن شاء الله الرحمن الرحيم، وبعضها مرتبط يعني بوضع بلدنا وأمتنا إلى آخره. ولكن يعني أنصت بعد صلاة الفجر إلى جزء من يعني تسجيل لرجل ربما تعرفونه جميعا، وهو جاكوب كوهن، وهو يعني يهودي وكان صهيونيا في وقت من الأوقات، ولكنه حسب الذي يبدو والله أعلم يحارب الصهيونية يعني بصدق، ورجل موضوعي. وسبق أن زارني في بيتي، يعني استضفته مرة أو مرتين لا أذكر. وإذا شئتم أن تقولوا فإن كلامه يعني أرقني، وأردت أن أشرككم فيه في كلمة سأحاول أن تكون موجزة تهم أمتنا، لأنه بطبيعة الحال حنا عندنا دابا مشاكل ديال الحزب ديالنا، ديال المؤتمر، ديال جو نسي بلي تخو كوا إلى آخره. ديال المؤتمرات الحمد لله لحد الآن كل شيء غادي مزيان، ولكن بصدق يعني هذا الشيء اللي سمعت من هذا السيد اليوم يعني كاد أن يطفئ جزءا من تفاؤل شديد يعني عشته في هذه الأيام. يتعلق الأمر بطبيعة الحال يعني بالمشروع الذي أعلنه السيد رئيس الولايات المتحدة بتهجير إخواننا الفلسطينيين من غزة وإقامة منتجع يعني لنقل ماذا سأسميه، منتجع يعني صيفي أو منتجع للعطال وللسياحة وللأمور التي ترافق هذه المشاريع عادة. وبطبيعة الحال هذا أصابنا يعني بانتكاسة، لأننا كنا تفاءلنا خيرا ورأينا أن الرجل يعني كان عنصرا أساسيا في إيقاف هذه الحرب، وضغط يبدو على الصهاينة حتى يوقفوا الحرب، حتى يمر تتويجه على رأس الولايات المتحدة يعني بطريقة على الأقل تتوقف فيها الحرب، وذلك الذي كان. وإذا به يعني نراه حين يستقبل يعني رئيس الوزراء الصهيوني يتصرف معه يعني تصرفا وديا أكثر من اللازم، ولا يناسب نهائيا ما فعل هذا المجرم في غزة خلال مدة طويلة أمام أعين العالم كله بطريقة مفجعة لن ينساها التاريخ. ولن ننجو ونحن من حظنا من المؤاخذة كأمة عربية وإسلامية وكدول وكشعوب، حتى أنني أتساءل ألم تكن بعض الشعوب حتى الغربية أكثر انتقادا للإجرام الذي مورس في غزة يعني من الشعوب الإسلامية عموما.
طبعا الحمد لله المغرب يعني من تعقل حكامه سمحوا للمواطنين بالاحتجاج، وما زال هذا الاحتجاج أظنه مستمرا إلى اليوم، سواء عبر يعني مسيرات أو وقفات لم تتوقف يعني طيلة هذه السنة ونصف تقريبا التي جرى فيها هذا العنوان الآثم. ثم فوجئنا بصراحة بصدق، فوجئنا بعد ذلك باستقباله لملك الأردن الذي أنا شخصيا يعني أعزه كثيرا، و يعني سبق لي أن التقيت به أظن أكثر من مرة، وفي كل مرة يعني كان اللقاء ودي جدا إلى آخره. وهو رجل فاضل حسب الذي يبدو لي أنا والله أعلم، وهو على كل حال ملك من ملوك المسلمين. فكانت الطريقة التي لاحظناها في التلفزيون غير لائقة نهائيا لاستقبال يعني ملك من ملوك المسلمين بعد هذا الاستقبال وهذه الحفاوة التي استقبل بها الرئيس يعني الوزراء الإسرائيلي، كان غير لائق نهائيا. وتألمت أنا شخصيا، تألمت من هذا الاستقبال، من هذا الكلام إلى آخره، حتى أنني قلت يا ليته لم يقم بهذه الزيارة بطبيعة الحال. ولكن أظن الذي رشح بعد ذلك أن موقف الملك عبد الله يعني كان موقفا محترما، وأنه في النهاية رفض يعني تقريبا رسميا أن يدخل في مسلسل قبول تهجير يعني الفلسطينيين إلى بلاده بطبيعة الحال. وتلا ذلك كذلك موقف من دول الجوار بالخصوص مصر والسعودية والإمارات إلى آخره. وهذا كله بطبيعة الحال اعتبرته شيئا إيجابيا. والأمة العربية الآن على موعد مع اجتماع لرؤسائها وملوكها وأمرائها يوم 27 من هذا الشهر. كل هذا اعتبرته يعني انتفاضة على مستوى قيادة الأمة العربية بالخصوص، وهذا بطبيعة الحال سرني. وقلت يعني صحيح أن الموقف الذي كان إلى حد الآن إبان هذه المجزرة، هذه أنا كنت أعتبرها مجزرة كانت تلتهم يعني أبناء قطاع غزة كل يوم بالعشرات أو بالمئات، حتى بلغ العدد الرسمي المعلن إلى أكثر من 70,000 يعني قتيل. وأنا أقدر أن العدد أكبر، لأن لا شك أن تحت الركام عشرات الجثث للأسر، أطفال ونساء ورجال وشيوخ وعجزة إلى آخره. طيب، بغض النظر عن يعني المجروحين والمبتورين وإلى آخره، وهو ضعف ذلك على الأقل، إذا نحن نتكلم عن حوالي 300,000 ضحية. ثم هذا الشعب الذي دمرت كل مساكنه وأصبح تائها في الشوارع، يعني ليس في الطرقات، أو تائها والسلام، يعني من شمال إلى جنوب، من جنوب إلى شمال إلى آخره، في حالة أمام أعين العالم وأمام أعيننا. ونحن كأمة بطبيعة الحال دول الجوار أكثر، ونحن كأمة جميعا نتحمل مسؤوليتنا في هذا الأمر، ودولتنا كذلك نظرا لمكانتها يعني هذا ماشي سهل. المغرب راه ما عمره ما كان في التاريخ منذ المولى إدريس اليوم عمره ما كان يعني جزء من الأمة الإسلامية عادي، لا، احنا كنا دائما دولة مستقلة، وكنا دائما عندنا مواقف مشرفة، وكنا دائما سباقين يعني إلى ما يجب أن يكون، حتى وإن كانت بعض هذه المواقف ترجع علينا بهزائم إلى آخره. ولكن الحمد لله ما كان من الأمور المشرفة، وما كان من الأمور يعني
إذا شئنا أن نقول الانتصارات إلى آخره، وأنا أعتقد وأقول هذا الكلام أن الذي حمى الإسلام فيما يسمى بالمغرب العربي، يعني بشمال إفريقيا وفي إفريقيا وحتى في الشرق، هو المغرب. لأنه لو قدر الله أنه دخل الصليبيون يعني إلى المغرب واحتلوه، يعني ربما كانت الموجة لن تتوقف إلا عند حدود يعني الديار المقدسة. فلنقولها ولله الحمد أن بلدنا بلد مشرف ولا يليق به إلا الشرف. لكن هذا الرجل يتحدث عن أن خطة الرئيس الأمريكي يعني جارية بطبيعة الحال، بلا ما نتكلموا على واحد النوع ديال التبعيات ديال واحد ما بغيتش نقول وزير، كنت نقول غير واحد المغربي على كل حال، يعني استغل كلمة قلتها لكي يحرض علي النيابة العامة، وربما يعني فوق ذلك يحرض علي يعني الرئاسة الأمريكية، وهو بهذا لم ينتبه المسكين، لأنه في الحقيقة يبدو أنه لا يفقه شيئا في السياسة، أنه يقوم بإشهار يعني مجاني لصالح عبد الله بن كيران. ولكن هذا غير، أنا هذه القضية مش نعطيها أهمية كبيرة إلى آخره. فالمهم عندنا معشر الإخوة الكرام أنه هذا الرجل يتحدث عن أن مشروع تهجير الفلسطينيين من غزة يعني آخذ طريقه، هذا هو. وتقول هذا الشيء غادي يجي تدريجيا، وقال حسب رأيه هو مقتنع أن هذا المؤتمر سيكون لتسكين يعني موجة الغضب التي اجتاحت الأمة العربية والإسلامية، وأنه بعد ذلك ستأتي الأمور تدريجيا يعني بالآلاف بعشرة الآلاف. بدينا دابا ب2000 طفل يعني أردني. من الذي منع أن هذا 2000 طفل أردني يعني يستقبلون فيما سبق؟ من الذي منع؟ لو هو يعيب وعن حق وعن صواب أنه يعني في جميع الأحوال كان يجب ويجب أن تفتح أبواب، على الأقل إذا كانت بطبيعة الحال ما يسمى بإسرائيل تم يعني هو يتكلم بواحد الكلمة فرنسية تقول بوكل هي ماشي الإغلاق هي فيرمي، ولكن بوكل هي بيغ ما عرفتش كيفاش نقول بوكل. إلا شي واحد من الإخوان يعني يستطيع يقول هذا غزة كسجن على هذا المليونين من الناس إلى آخره. فيعني طيلة هذه المدة ويبدو أنهم هم الذين كانوا يعني يتحكمون، يعني لدرجة أن مصر لم تتمكن من فتح هذه الحدود، ونحن لا نبحث لمصر عن مبررات، فهي قادرة على أن تدافع على نفسها بطبيعة الحال. هي مصر كانت تعتبر أم الدول العربية، وهي على كل حال أهم دولة عربية شئنا أم أبينا، على الأقل بعدد سكانها. فنحن نقول أنه يجب على قادتنا العرب، وكما لا يخفى عليكم أنا لست من أنصار النزاع مع القادة ومع الرؤساء ومع الأمراء بالعكس، أنا من دعاة يعني التصالح والتوافق والتعاون ولو على الحد الأدنى، ليس من قبل الحركة الإسلامية والأمراء والدعاة والأمراء والملوك والرؤساء والدول فقط، ولكن من قبل كافة القوى السياسية العربية، سواء كانت يسارية أو كانت يمينية أو كانت إسلامية أو كانت غير ذلك. نحن في مرحلة قناعتي فيها أنه يجب أن نتصالح فيها ونكون جهة واحدة ضد عدونا، وعدونا هو الذي يريد بنا سوءا. والآن الذي يريد بنا سوءا هو هذه الدولة المسماة إسرائيل، وتبع لها يعني الولايات المتحدة، حتى أوروبا بدأت تعتدل بعض الشيء. ونرجو أن
إذن هذه المرحلة مرحلة صعيبة الإخوان، خطيرة. وإذا قدر الله ووقع هذا التهجير معنى أنه أصبحنا أمة يعني بدون اعتبار، وأنه إذا نجح هذا التهجير فيكفي أن أي رئيس أمريكي أو غير أمريكي يعني في الغرب المتفوق عسكريا وتكنولوجيا إلى آخره يتخذ في حقنا القرار الذي يريده ويطبقه ولو على مراحل. فأنا أطالب يعني أبدأ بمكونات الأمة أن تدع نزاعاتها مع حكامها في هذه المرحلة، وفي رأيي في كافة المراحل، وتدخل في منطق يعني التعاون. وقد لاحظت شيئا من هذا من قبل إخواننا في حماس الذين يناصرون المملكة العربية السعودية ويناصرون يعني الدول العربية التي يعني تقف في وجه هذا المشروع يعني السيء علانية، وهذا هو الصواب. بل أنا رأيي أن الإخوان في حماس يجب في هذه المرحلة، رغم أن ما تفعله السلطة الفلسطينية في فلسطين مسيء لتاريخ الأمة، ليس فقط للسيد عباس أبو مازن فقط، وليس فقط للسلطة الفلسطينية التي تأسست في يعني ذات يوم في 93 إلى آخره، ولكن يعني هذا عار في تاريخ الأمة. وربما إذا كنت يعني على صواب، إذا لم أكن مخطئا، لم يسبق في تاريخ المسلمين أن قتل المسلمون المسلمين لصالح أعدائهم أو سلموهم لصالح أعدائهم. قد لا يعني يبذلون المجهود يعني لفدائهم، ولكن لا أذكر في تاريخ الأمة أن دولة إسلامية سلمت يعني أبنائها لأعدائهم، هذا لا أذكره. قد يكون في بعض الأحيان محاكمات لكنها تكون داخلية، أما أن يسلم. ومع ذلك لأنه في وقت الجراح وفي وقت المصائب وفي وقت يعني يتسامى الناس عن الجراح. الآن هذه مصلحة أمة ومصلحة يعني مصلحتنا كأمة إسلامية ومصلحتنا يعني كعرب. والرجل واعي ما يقول، ويتحدث عن المغرب ويتحدث عن أندونيسيا ويتحدث، إذن هو يفهم جيدا ما يقول. إلى من يريد أن يصدر هذين المليونين وبضعة عشرات من الآلاف أو مئات من الآلاف الذين تبقوا على قيد الحياة، إلى من يريد أن يصدرهم. ممكن بعض الناس اللي كيقول لك فين غيكونوا، ماشي المشكله هي يجيو لعندنا الفلسطينيين ولا يمشيو عند اي دوله اسلاميه. المفروض ان كل الدول الاسلاميه يعني ترحب بالاخوان الفلسطينيين اذا جاءوا من عند انفسهم. اما ان هذا، نحن لسنا بصدد استقبال ضيوف، نحن بصدد انتزاع ارض وحق واغتصاب ارض من شعبها وإخراج شعبها ليحل محلها شعب آخر، بل ليحل محلها الفساد والاستبداد في قلب أرضنا وبسيادة أمريكية. هذه المرة لم نكتفي بالسيادة الإسرائيلية، يريدون أن يضيفوا إلينا سيادة أمريكية، هذه أخطار ماحقة والعياذ بالله. وبطبيعة الحال أنا قناعتي أن هذا لن ينجح، وأن يعني ما يسمى بدولة إسرائيل لا تتصرف بتعقل. من الأمور التي تأكدت منها أنهم كانوا يغتالون كل شخص يعني يقتنع بأنه يمكن أن يكون هنالك تعايش بين اليهود والمسلمين في فلسطين. لجا شي واحد حنتش تيعملوا واحد الدعايه ديال انه الفلسطينيين عملوا لنا ما عملوا لنا الى اخره، بلادنا هذه جو سي بلي ترو كوا دوبي 4000 الى اخره. ولكن اللي كيكون بحال هكذا كيكون كيقلب على في الطرف الاخر، بحال اللي قال عمر موسى مؤخرا، قال لهم يا ودي اين دعاة السلام في الضفه الاخرى؟ تعالوا عندنا، نحن نريد السلام وانتم تريدون السلام. لا يجدوا جوابا. فيحكي شخص من كندا
هو كندي، وقال أنا دخلت مع المنظمة الصهيونية، اللوبي الصهيوني المناصر لإسرائيل في وطبيعيا كنت يعني أقوم بالدعاية وكذا إلى آخره، ولكن كإنسان طبيعي أبحث. قال ذات يوم يعني مشيت عندهم قلت لهم يا ودي راه كاين فلان عنده يعني كيدعو إلى التعايش مع اليهود وأن نقيم جميعا على دولة واحدة وكذا إلى آخره. قال يعني فتنكروا له تنكرا يعني قاطعا. ثم مرت مرحلة فقتل ذلك الفلسطيني، فاستدعوه وقالوا له هل رأيت مصيره؟ كل من يدعو إلى التعايش وتبدأ لأنه حتى اليهود توما راهم بشر، توما كيقلبوا على شي حل اليهود العاديين يعني العاديين، لكن أصحاب المشروع الصهيوني يرفضون مطلقا هذه الحقيقة. وأنا في الحقيقة ذات مرة ملي كان عندي هذا السي جاكوب كوهن سألته، قلت له أجي أنا تنقول يعني خصنا نقلبوا على شي حل، إما هذا الحل ديال الدولتين، إما الحقيقة اللي كنت أنا مقتنع به هو الحل اللي داز في إفريقيا، أن يكون إفريقيا الجنوبية أن يكون عندنا دولة واحدة يعيش فيها المسلمون واليهود يعني في إطار نظام ديمقراطي إلى آخره. قال لي عمرهم ما غيقبلوا هو كصهيوني، لأنه كان عنصرا يعني صهيونيا، يعني كان في المنظمات الصهيونية، وكان يحضر للجلسات التي يستقبلون فيها بعض المغاربة يقولون لهم أنتم في الحقيقة يهود سابقين، ويجب عنده معلومات يعني مباشرة ويحاولون استقطابهم ولهذا تجدون في بعض الأحيان بعض الأشخاص تيمشيوا وتبدأوا يعني يفتخرون بأنهم يعني مع إسرائيل ضد العرب وضد إلى آخره. أنت لا يعني فنحن يجب أن تكون الأمور عندنا واضحة. نحن كحزب العدالة والتنمية، وإن كنا حزبا صغيرا، نحن حزب صغير بمقياس حجم تمثيليتنا النيابية والجماعية إلى آخره، ولكننا ولله الحمد حزب في تقديرنا نحن نظرا لمرجعيتنا نحن أكبر حزب في المغرب، ونظرا لتاريخنا المشرف ولله الحمد. وعلى كل حال إن لم نكن أكبر حزب في المغرب فنحن حزب يتحمل مسؤولية تاريخية، وهذه المسؤولية تفرض علينا أن نتكلم ونقول ما الذي يجب أن يكون في أمتنا مع كامل الود والتقدير لكافة رؤساء العرب وملوكهم وأمرائهم. وحتى إن كان في مرحلة من المراحل يعني الإنسان السياسة فيها أخطاء، قد وقعوا في أخطاء أو تخيلوا الأمور على غير ما يجب أن تتخيل، أو قاموا بحسابات أن حماس حركة إن انتصرت سوف يعني تمثل تيارا يعني قد يجرف بعض الأنظمة إلى آخره. وإن كنت أنا أعتبر أن هذا الكلام هو هراء وهو تضخيم، وحماس ككافة الحركات الإسلامية تبحث فقط عن يعني تفهم ونصيب من المشروعية لتقوم بدورها في إصلاح الأمة، أو هكذا يجب أن تكون الأمور. يجب أن نقوم بواجبنا. ولهذا أنا لما دخل يعني لما تلفظ الرئيس الأمريكي يعني بهذه الكلمات، وأنا أعرف من هو يعني جيدا، لم أجد أي حرج في أن أنبهه إلى أن المشكلة هي مشكلة يعني منطق وعدل وقانون دولي وبنية. دابا شنو غيبقى؟ ما معنى الأمم المتحدة إذا قدر الله؟ واش غنرجعوا لهذه 200 عام ولا 300 عام ملي لما يعني وضعوا لما يسمى لما تبقى من الهنود الحمر، ما يسمى بالهنود الحمر، يعني السكان الأصليين أصحاب الأرض ديال أمريكا، وضعوا لهم يعني محميات وقال لهم دخلوا لها تمايا ونعطيكم اللي خصكم. قال لهم احنا بغينا، نحن نريد بلادنا. فبالقوة وبالنار وبالقتل يعني ما قتلوه منهم يعني يتجاوز عشرات الملايين بدون شك. لا أذكر الرقم بالضبط ولكنه يعني كبير جدا جدا جدا.
فهمتني. هو قبل أن يقتلوا اليهود الحمر، قبل أن يبيدوهم، كان الهنود الحمر كانوا يقتلون ما يتقوتون به، كانوا يتقوتون بالخصوص بنوع من البقر الوحشي الذي يعيش في الطبيعة يسمى البيزون، كانوا قتلوه بالملايين حتى لا يجد الهنود الحمر ما يأكلون، بلا ما نتكلموا على أنهم سربوا إليهم أمراض وأوبئة كيفاش كتسمى اللي كدير العدوى، فهمتيني ولا، يعني إلى آخره. الإجرام الإجرام الإجرام. فنحن نشاهد الآن هذا الإجرام أمام أعيننا. ما احنا دولة، ما احنا والو، احنا حزب سياسي متواضع باركم سعود، ولكن كاين واحد القضية الإخوان ديالنا، مسؤولية الكلام على الأقل أن نقول معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون، ونقولها بكل المحبة لقياداتنا رغم ما وقع ورغم يعني الاعتداءات ورغم كل ما وقع والأخطاء المتبادلة من هنا ومن هنا. نحن نقول لأمرائنا وملوكنا ورؤسائنا يعني احذروا احذروا من عار الدنيا، احذروا من حساب الدنيا، احذروا من حساب الآخرة. لا يجوز أن تسمحوا بأن يهجر فلسطيني واحد من أرضه وتغتصب أرضه، والمسؤولية عليكم، نحن معكم. إذا كنتم تريدون منا أن نضحي جميعا في سبيل هذا فليكن، والبشرية ستناصرنا إذا رأت بأننا نحن نصمد ونقف المواقف التي تقتضيها معاني الشرف والرجولة والكرامة. وفي النهاية لا يبقى إلا هذا. لقد بقي الإسلام في الأندلس 8 قرون، منها 6 قرون بدفاع إخواننا المغاربة عن الإسلام في الأندلس، ثم بعد ذلك ذهبت. والآن لا يذكر يعني من الأندلس إلا من كان لجانب الموقف الشرف ولجانب الرجولة ولجانب الكرامة ولجانب العزة، وإن أدى الثمن يعني من حياته أو من ماله أو من، والذين خانوا بشكل أو بآخر يعني تشتمهم الأجيال. إنني أؤكد معنا أن الآن لسنا بصدد الكلام عن التطبيع. هنالك دول هي الأصل في التطبيع كمصر التي بدأت هذا التطبيع منذ سنة يعني 77 في الزيارة المعلومة إلى آخره، وغيرها ممن سبقنا. ولكن نحن الآن بصدد قضية واضحة، هي أنه يراد تهجير إخواننا الفلسطينيين للقضاء على يعني أي مقاومة فلسطينية في المستقبل، إذن لإنهاء القضية الفلسطينية. وهذه القضية هي ليست فلسطينية، هي قضية إسلامية وعربية بالمستوى الثاني وفلسطينية بالمستوى الثالث، ونحن نتحمل مسؤوليتها فينا. هنالك يعني هنالك شعب مسلم وهذا كافي، وامرأة استغاثت المعتصم فأرسل يعني يحذر ملك الروم أنه إذا لم يطلق سراحها سيجهز له جيشا يكون أوله عنده وآخره عند معتصم ومعتصماه. قالت ومعتصماه امرأة واحدة، لو تعرضت امرأة واحدة للظلم كان يجب علينا أن ننصرها بكل ما نملك. فكيف بشعب يعني عانى الأمرين منذ حوالي 80 سنة واليوم يقع هذا أمام أعيننا ونحن ساكتون أو يعني داخلون في مؤامرة تدريجية تفضي إلى هذه النتائج التي نتحدث عنها. فواجبنا أن نتكلم ونقول ما الذي يجب أن يكون، وعلى الأقل يعني إن لم نتمكن من أن نساندهم كما يجب، لأن مساندتهم يعني بالروح ومساندتهم بالمال ومساندتهم بالجهد ومساندتهم بالإعلام واجبة على كل المسلمين.